السلام عليكم. اهلا بيكم حلقه جديده من مطبخ رجاله، احلى اكل في مصر. الحقيقه الحلقه دي حلقه استثنائيه. الاول عشان دي المره ال 12 اللي بنسجل فيها عشان نقدر نطلع الحلقه دي. الحاجه التانيه ان هي معموله عشان نشكر حضراتكم وبنشكر كل الناس اللي بتتفاعل معانا. الحقيقه رغم ان البيج يمكن فيها 400 وحاجه لايك على، وفي اليوتيوب حاجه و30، لكن الفيو كتير بشكل مذهل. فكان لازم اشكر كل الجروبات اللي بتشير الفيديوهات، وبشكر الناس اللي متابعانا. والحقيقه في فيدباك بيجيلي بشكل يعني ببقى سعيد بيه جدا. ناس بتكلمني في الصوت والصوره ليه مش حلوه قوي، ودي سببها الحقيقه ان هو حاجه من الاثنين: يا اما نعمل بالادوات بتاعتنا اللي موجوده اللي هي الاضاءه والمطبخ العزبنجي والكاميرا اللي بنشكرها جدا انها مطلعه صوره، يا اما ما نعملش. فقررنا ان احنا نعمل. لما عملنا احنا كنا بنجرب، اتفاجئنا برد فعل الحمد لله تعالى، كان رد فعل قوي، وخاصة كمان مش على السوشيال ميديا، لا ده بره في الشارع. في اطفال صغيرين بيقابلونا، او يمكن بيقابلوني انا لان انا الشكل اللي ظاهر في الموضوع وعجبهم قوي. في ناس كبيره بتشوف الاكل القديم اللي احنا بنعمله فبيقولوا لنا لا معمول صح، او بيدونا ملاحظات. في ناس شباب جربوا اكل. في واحد بدأ يخش المطبخ ويوري مراته الحاجه دي تتعمل ازاي. الواد بقى خلاص بقى يعني. في بنات جربت انها تستغنى عن الكيتشن ماشين والخلاط وتبشر الطماطم والكلام ده وتشوف الطعم عامل ازاي. فالحمد لله تعالى الصفحة عاملة رد فعل كويس وعاملة حالة، بشكركم عليها. انتوا الداعمين للصفحة، بس محتاجين ان زي ما في دعم على المستوى العام، الناس اللي بتشوف فيديوهات وبتشجعنا بره الواقع الافتراضي، احنا محتاجين برضو ان يكون في تفاعل على البيج وتفاعل على القناة اللي على اليوتيوب. لكن في النهاية برضو بشكر حضراتكم فعلا فعلا. انا وفريق العمل اللي معايا بنشكر كل الناس اللي لما بتقابلنا بتدينا نصائح. احيانا بيبقى لهم نقد لاذع، لكن برضو بيبقى في دماغنا وبنحاول ان احنا نتلافى الاخطاء اللي هم بيقولوا عليها. في ناس بتدينا نصائح لحاجات معينة. في ناس بتقترح علينا اكلات، وعلى قد ما بنقدر نعمل احنا بنقدم. لكن في النهاية عنوان هذا الفيديو شكرا لحضراتكم، وشكرا لكل الجروبات اللي بتقبل الشير بتاع الفيديو بتاعنا. شكرا، واستنونا الحلقة الجاية من مطبخ رجالة هتكون عن كورن فليكس بس الفلاحي اللي هو البتاو باللبن. وشكرا تاني على دعمكم لينا. السلام عليكم، ومطبخ رجالة أحلى أكل.